مفاجأة كبيرة، مصيبة على رؤوس المغاربة. السفارة الألمانية ترفض الوثائق للمغاربة الذين يقيمون في الصحراء الغربية. شاهد الفيديو إلى الآخر. Hello again. مصيبة ما بعدها مصيبة، مصيبة دبلوماسية تلوح في الأفق ما بين الرباط وبرلين بسبب عدم اعتراف السفارة الألمانية بأي وثيقة صادرة من الصحراء المغربية. هنالك مواطنان تقدما بعقود زواج وصادقت عليها وزارة الخارجية ومشاو بها للقنصلية، واحدين في مدينة العيون أيضا ديال لم الشمل، لم تعترف السفارة الألمانية بهم، وقالت ذلك عبر هذا الايميل الرسمي الذي توصلنا به عبر الصحراوي بوست، والذي تقول فيه السفارة الالمانية على ان الاراضي الصحراوية غير معنية بالمملكة المغربية، وعلى انه الا بغاو يديروا شي حاجة خاص القنصليه المغربية اسيدي تحل المشكلة بعد مع الصحراء الغربية، عاد نمشيو نحل لكم مشكلكم. هذه راه ضربه دبلوماسية خطيرة جدا. سيد ناصر بويطاش في راس الاخبار راه ما بعد 31، هذا الشيء راه ماشي قبل 31.